السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هاد لا فيديو لقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم جيت وجبت لكم شي حاجه واعره، شي حاجه زوينه ورائعه تحت الطلب ديالكم بزاف. اسيا بغينا حلوى اقتصاديه ثمن مناسب على حساب المدينه اللي كنكونوا فيها. اييه البنات، اليوم جبت لكم ثمن مناسب وجبت لكم من عجنه وحده نخرجوا 3 بلاطويات، والثمن اللي غيبهضكم في اخر الفيديو ان شاء الله. فدابا ندوزو المقادير. هنا درت الزبده ديال البواطه. انا استعملت اللذه الصراحه، هي اللي استعملت، درت رابعه، ودرت 2 كيسان سنيده. هنا اللذه كما عرفتوها ضروري كتخدميها مزيان لانك تكون قاصحه، ومع هذا البرد راه كتجي شويه صعيبه في الخدمه. اللي عنده العجانه يضربها مع السنيده، واللي ما عندوش العجانه يخدمها بايديه مزيان كما انا غندير البنات. فانا هنا غنخدمها الصراحه على يعني الزبده على برا سهله في الخدمه، ماشي بحال الزبده ديال البواطه اولا بالخصوص هاد الزبده اللذة تكون شويه صعيبه. صافي هنا ضفت 2 كيسان الزيت. هنا غتقولي اسيا الزيت كثيره، ما كثيره والو البنات، لان انا درت السنيده مع الزبده ودرت 2 ساشي ديال الفاني. فهنا ساشي الفاني وديك السنيده غيخلوا لينا داك صابلي مقرمش وقاصح، يعني ماشي مشكل. هنا 2 كيسان ديال الزيت غادي يديروا لك اللي غيخرج لك واحد الكونتيتي اللي زوينه. 3 بلاطويات من عجنه وحده تخرجي 3 بلاطويات البنات. راه هانتوما كلشي غتشوفوه بعينيكم، وهاد البلاطويات اللي غتبيعهم بواحد الثمن اللي زوين والربح كاين فيه، لان هنا بزاف كيصيفطوا لي بزاف كيقول لي اسي بغينا حلوات بثمن مناسب على حساب المدينه اللي حنا فيها، على حساب البلاصه اللي حنا فيها، ما كيبغوش لينا بثمن اللي شويه طالع بالزبده ديال العبار. فاليوم جبت لكم هذا الفيديو اللي غادي الصراحه غادي يعجبكم وغادي ينال الاعجاب ديالكم. من عجنه وحده نخرجوا 3 بلاطويات البنات وبثمن اللي خيالي. انا كنهضر في نفس الوقت راني خدامه معكم، دابا كندير المونتاج على الفيديو كنهضر، ولكن علاش؟ لان الزبده خصها تخدم مزيان. هاد الزبده اللذه راه مع ذلك كتخدميها وكتعجنيها، ومني كتسرحي بالدله كتبان لك بحال الطبيعات بيضين ديال الزبده. يعني خصكم تخدموها مزيان، وهي اصلا يعني واخا يبانوا دوك الطبيعات راه عادي البنات، يعني دوك الطبيعات ضروري ديال الزبده سميتهم ليكم طبيعات لان ديال الزبده ضروري مع اللذه ضروري تيبقاو باينين. هما خصك تخدمي من الاحسن لك عندك العجانه غتسهلي عليك الماموريه واكثريه مع هذا البرد. صافي هنا درت 2 بيضات. حاجه وحيده اللي ما تنساوش هو الفاني، ساشيت الفاني 2 ساشيات حتى ل3 ما كاينش مشكل، لان كيخلي لك صابلي مقرمش وشاد في راسو. ودوك 2 كيسان سنيده حنا بحال كنعوضوهم ب2 كيسان 2 كيسان زيت كنعوضوهم ب2 كيسان سنيده، يعني كديري 2 كيسان زيت 2 كيسان سنيده، لان السنيده كتعطي القرمشه للصابلي. علاش انا درت سنيده ماشي سكر كلاصي؟ سكر كلاصي لانه غيجي رطب بزاف صابلو غيتهرس، يعني سنيده كتعطيك واحد التقرميشه. صافي هنايا غنبدا نضيف في الدقيق وغادي نبدا نجمع. حاولوا العجين هنا ردوا البال لانك تكون الزبده يعني واخا كتعطيها مزيان الخدمه كتجمع شويه. وهنا حاجه بغيت نقولها لكم بالنسبه لهاد الزبده تاع اللذه اولا زبده البواطات، راه كل ما خدمتيها مزيان بايديك، يعني كل ما خدمتيها مزيان بايديك راه كل ما كتعطيك واحد الكونتيتي اللي كثيره. يعني كل ما خدمتيها بايدك وطلقات لك مزيان في الخدمه الزبده والزيت كتعطيك واحد الكونتيتي اللي كثيره في العدد الحبات. صافي هنايا انا غنبدا نضيف الدقيق وغادي نجمع العجنه ديالي. الصراحه راه 3 اشكال درت 7 درت 3 بلاطويات درت 7 اشكال البنات، وكل شكل في هاد البلاطويات خدمت بين 7 8 9، يعني 7 8 9 الحبات في الصف على حساب كل شكل واشنو هز ليا. يعني هذا هو العدد اللي درت في البلاطويات، واللي واحد الثمن خيالي البنات. غنبقى نقول لكم الثمن حتى لاخر الفيديو صراحه راه واحد الثمن اللي وصراحه الربح كاين، لان عطاني هاد العجنه عطاتني 3 بلاطويات، يعني كل بلاطو بالثمن اللي هذا. صافي غنقول لكم الثمن، صافي غنقول لكم الثمن اللي هو 40 درهم البنات، 40 درهم البلاطو، يعني راه ثمن اللي مزيان. لان عجنه واحده خرجت لي 3 بلاطويات 40 درهم بحال غتخرج لك 2000 و يعني بحال 120 درهم في 3 بلاطويات، وهي غالبا واحد 20 درهم 25 درهم كتكون مقادير، يعني راه مزيانه والرباح كاين ومزيان.
يعني هنا 40 درهم، تقدري تحسبي 45 درهم، تقدري تخدمي ب 50 درهم. صافي من بعد ما جمعت العجينه ديالي، هادو هما الطوابع اللي غندير. هنا درت 6 طوابع، والشكل السابع اللي غيكون هو شكل على غريبه طولي. صافي هنايا غنبدا نسرح دائما العجين، غنسرحو بين جوج بلاستيكات وغتسرحي عادي. غير هي هاد الصابلي هذا ديال بواطه ما كيبغيش دليك وما كيبغيش تبقاي تلعبي بيه بايديك. يعني صافي سرحي العجينه تشادج مع الوز، زيدي عليها عجينه اخرى، يعني متبقايش ديريها في ايدك. صافي انايا هنايا البنات غنطبع، ولكن غنسى انني ما طبعتش بالدلاك وغادي نعاود نرجع نسرح. فانا هنا بغيت ندير مشرط، حاولت انني ما نديرش كاوكاو نفيني به وما نديرش يعني حاولت انني ندير اسهل فينيسيون اللي ما غيشدش لكم حتى شويه، يعني ما غي يعني ما غتخسروش عليه الفلوس. هنا درت هاد اللاك المشرط اللي متواجد في الاسواق، درت على شكل طولي، وعاود عاوتاني ضربت على شكل جا بحال شكل مربع، ودرت هاد الشكل ديال النجيمه، طابع نجيمه اولا الطابع ديال الورده، يعني اللي متواجد بحال هاد الشكل. الصراحه راه كنت كنخدمو فيه بدايات ديالي، راه خدمت فيه بزاف هاد الشكل البنات تاع صابلي، راه ما نعاودش ليكم. راه داك الدلاك لو كان يشهد غيشهد بحق داك الشكل شحال صوبت فيه. الصراحه كان مطلوب عندي بزاف هاد الشكل لانه كان كيجي رائع في المذاق وبنين وش حاجه زوينه. هنايا غندير انا هنا على حساب العدد الحبات 26 28 حبه اللي كندير. صافي وكنحبس كندوز للشكل الثاني. هنايا كنحاولوا العجين نضربوا الزبده مزيان باش يعطينا العدد، وفي نفس الوقت نرقوا مزيان باش يعطينا حتى العدد. لا غلطتي العجينه ديالك فراه هو ما كيعطيكش العدد يعني اللي مدير. صافي انا هنا غنسرح الثاني العجين وغادي نخدم كما شفتوا. حاولت انني نخلي لكم الدلاك وتشوفوا الخدمه كيفاش كنسرح جميع الاتجاهات حتى كنكاد. هنا درت شكل دائري، حتى هذا الشكل الدائري الصراحه اليوم في هذا الفيديو جبت لكم حلوه ديال الزمان اللي يلا خدمت في البدايات ديالي، تفكرتها دابا لان كانت ساهله، ما كانش فيها الفينيسيون بزاف على حساب الثمن كان ناقص. فاحنا كنا كنخدموا هاد الشكيلات وكنت كنخدمهم اكثريه مع صحاب باتيسري، لان كان فيهم الشوكولات كيكون كيعطي العبارات بزاف وفي نفس الوقت كيعطي كونتيتي اللي كثيره. صافي انا هنايا بديت الشكل الثالث هو ديال القلب. بنفس الطريقه كندير العجينه شويه رقيقه وكنسرح وكنطبع. راه والله العظيم انا دابا كنهضر وكنتفكر ديك خدمه شحال هادي اللي كنت كنخدم الصراحه. هادو هما الاشكال اللي كنت كنخدم بهم، وكاين شي حوايج اللي مبقيتش خدمتهم ولكن دابا هادو عاود رجعتهم دابا باشكال ساهلين بالنسبه اللي باغي يخدم بلاطو، فهو غيجيه اقتصادي وسهل. هنا درت عجينه رقيقه لان غندير حبه فوق حبه، يعني هنا درت رقيقه غندير 30 غندير 26 28 حبه، وغندير المثقوبه 26 28 حبه نفس العدد يعني غندير. صافي هنايا رجعت عاودت سرحت، كنورك بايديا مزيان لا بانت ليا شي طبعه هكا تاع الزبده، كنقاد سطح العمل صافي وكنطبع شكل المثقوب، ودائما كنحسب العدد باش يجيني نفس وحده فوق وحده ما يبقاش شيط ليا. صافي هنا بالنسبه النار مهيله البنات، كندير النار مهيله وكنخلي صابلي يطيب على خاطره، لان لا جهتي العافيه كيطيب من جناب والوسط كيبقى خضر يعني، وصابلي غيجيكم بارد. اكثريه الصابلي ديال البواطه زبده البواطه راه كيبغي نار مهيله يطيب على خاطره. صافي هنايا شديت واحد شويه العجينه درت فيها واحد قبيصه ديال الخميره. هنا غندير الغريبه صافي وغنخلطها مزيان على هذا الشكل وغنعطيها شكل طولي، ونحاول انني نصغرها البنات باش ما تنفخش ليكم، لان هنايا غنديرها مازال في الشكلاط هذا. فحاولوا انكم تعطوها واحد يعني هكا تكون رقيقه، ما تغلطوش يعني ما تغلطوش الغريبه ديالكم. صافي هنا غنخدمها حتى بنفس الشكل. غنكمل العجين ديالي كامل، غندير العدد تقريبا حتى هي كنلعب بين 26 28 حبه. هنا صافي درت الشكل الشكل ديال الواحد الطابع زوين حتى هو. هنا شديت شويه العجينه ودرت فيه الناطه اللي عطات واحد المذاق خيالي ورائع البنات. واحد المذاق اللي زوين بزاف.
صافي هنا مني درت الناطره العجينه بحال كتطلق لكم شويه، عاود زدتها الدقيق صافي، وغنبدا نجمع العجين ديالي على هذا الشكل. واحد الطابع اللي متواجد حتى هو في الاسواق اليوم غنخدم لكم البنات به. هنا كنحاول انني يدي ديالي في العجين انني نحيدها ونجمع هكا العجين ديالي. صافي غنسرحها في البلاستيك، وغاديه ندير ضروري البلاستيك بين جوج بلاستيكات نسرح العجين ديالي. وهنا ما نديرها رقيقه ما نديرها غليظه، يعني بين وبين، لان الطابع خصو شويه يطبع. وها هو الطابع اللي الشكل اللي باغا ندير. فهنايا كنديرها ضروري في الدقيق، ولا لصقت لكم ممكن انكم هنا انا درت الطابع في الدقيق ولكن لصقات ليا الصراحه. عاوتاني درت الدقيق فوق السطح فوق العجين وعاد غنطبع. هنا كنشارك معكم كلشي باش ماشي نبين لكم الحاجه المزيانه والحاجه اللي هذا لا، يعني ملي كنخدم كنوقع في شي حاجه كنقول لكم الخطا شنو هو اللي درت، باش حتى نتوما لو وقعتوا فيه تعرفوا اشنو غديروا وتصحوا. صافي هنايا البنات انا ضروري العجين دهني من فوق شويه دقيق باش ما تلصقش لكم الطابع، ومع ذلك راه كيلصق. غير هنايا طبعوا مزيان، انا راه كندير شويه دقيق فوق العجين وكندير الطابع حتى هو في وسط الدقيق، راه غير ما بانش ليكم. وعادش كنطبع الطابع ديالي. صافي الصراحه هذا الشكل انا هو مزوق الراسو، ما اضطريت انني بلا ما نزيد ليه شي فينيسيون، يعني يطيب هكا صافي وحطيتو في البلاطو نيشان. يعني كنت غنعمر ديك التقيبه قلت صافي بلاش، هو شكلو جا هكا احسن. صافي هنايا نفس العمليه، هذيك الناطره ما بيناش لكم مع الضوء، ملي كيطيب داك الصابلي كيعطي واحد اللون صفير زوين صراحه، كيعطيك واحد اللون ديال داك الناطه زوين. وحتى المذاق راه كيعطي واحد المذاق رائع، لان الناطه فيها واحد الحبيبات راه كتعطى في العجين غير ما بينش لكم. هنا شديت العجين الاخير هو درت فيه نكهه القهوه، كنت غندير نضيف نكهه القهوه، ولكن هاد النكهه اللي شريت ماشي لونها مجهد، فهي جا بحال الغوص. اضطريت انني نزيدها واحد المعلقه ديال كاكاو باش تعطيني، لان حاجتي بالعجين يكون اسود. صافي ضروري كنضيفو شويه دقيق، لان العجين ملي كديري فيه النكهه فهو كيرجع انه يطلق وغيبدا يتلصق لك، يعني ضروري كتضيفي دقيق. هنا لا كانت عندكم ديك نكهه القهوه مزيانه فراه ما غتستعمليش الكاكاو، يعني غتحتاجي غير ديك نكهه القهوه معلقه صغيره كديرها في العجين صافي، وكتعجنها مزيان باش انها يندمج مع بعضياته. صافي غنسرحها كذلك بين جوج بلاستيكات. وهنا غندير واحد الطابع اوفال اللي غندير واحد السيليكون حتى هو اوفال، حتى هذا الشكل خدمته في اياماتي البنات. فهنايا راه اليوم تاع الحلوه القديمه جبتنا. صافي هنايا صافي بديت كنطبع على هذا الشكل صافي، وكملت الصابلي ديالي ودخلته الفران. دابا غندوزو الفينيسيون البنات. كما قلت لكم فران نهار مهيله حتى يتحمر من التحت، نهبطوها تحمر من الفوق على نار مهيله. هنا دوبت الشوكولات، دائما الشوكولات الكالا في حمام مريم. هنا احتاجيت هذا السيليكون اللي شكل بومبي، فانا هنا الشوكولات درتو في بلاستيك اولا في بالمعلقه. صافي كنعمر هنا البنات انا نسيت واحد الحاجه. هنا كنشدو واحد شويه العجين تاع الصابلي كنديروه كنقطعوه هكا بشكل دائري صغير بالغلاقه ديال العكاره البنات ولا بهذا، وكندخلها طيب. ملي كندير الشوكولات كنشد ديك الدائره تاع العجين طيبه كنخشيها وسط داك الشوكولات باش ما يجينيش غير الشوكولاته بوحدو. هاد العمليه انا نسيتها حتى مني بغيت نفينا علاش تفكرتها. صافي كنضرب داك السيليكونات مزيان وكندخلهم مجمد. هنا احتاجيت هاد السيليكون الاوفال، هذه هي في الاخير غتشوفوا كل حاجه والفينيسيون ديالها. هاد السيليكون الاوفال راه متواجد حتى هو في الاسواق. صافي غندير الشوكولات غير في الجناب هكا شكل شكل اوفال، يعني ما غنغطيش الشوكولات كامل بالمعلقه اولا بالبلاستيك، يعني باش ما بغيتي تفيني كيبقى لك الاختيار. صافي انا غنعمر كذلك بنفس الطريقه، وغنضرب السيليكون مزيان مع سطح العمل باش يتقاد وندخلو المجمد. هاد الشكل هذا هو اللي غيتفينا فوق الصابلي اللي درت فيه الكاكاو، وغنديرو بالفيرميسيل. في الاخير غتشوفوا كل حاجه والفينيسيون ديالها. كما قلت لكم السيليكون اللي داز قبل من هذا السيليكون هذا ضروري ديري دائره تاع العجين هكا وكتدخليها الطيب وكتعمري بها ديك السيليكون بالشوكولات باش ما كيجيكمش غير الشوكولاته بوحدو، يجيكم غالب داك الشوكولاته. ملي كتنضغي كتلقاي داك الشوكولاته وسط ديك الدائره تاع صابلي طيبه. يعني نتمنى يكون الشرح واصل لكم وفهمتوا هاد العمليه، لانني انا صراحه راني نسيتها.
صافي هنا غندوز هاد السيليكون هذا اللي تا هو معروف. فهنايا غنحتاج الخشخش، غنديرو هكا في السيليكون كامل. كنحاول انني نكثر شويه صراحه. هاد الخشخش مني كديروه مع الشوكولات راه كيعطي واحد التقرميشه في الشوكولات كتجي زوينه مع صابلي. صافي كندوب هنا الشوكولات الابيض الكالا اولا 5 سور 5. صافي كنعمر كنعمر هكا ديك يعني السيليكون ديالي بحال هكا في الجناب. صافي كنضرب السيليكون باش يتقاد حتى كنعمر السيليكون كامل. علاش كنضربو؟ لان الا ضربتيه وانتيا باقي ما كملتيش الشوكولات كيقدر داك الخشخاش يخرج لك من السيليكون ويتحيد. صافي انا غنكمل السيليكونات ونخشيهم في المجمد. علاش غندوز نبدا نوجد التعليكات ديالي. هنايا غنحتاجو للتعليكه غندير واحد شويه ناباج. هنايا دائما ناباج كنديروا القياس البنات اللي عندكم ديال صابلي. يعني هنايا مني كديري يعني التعليكه ديالك يمكن لك تحتفظي بها في شي سوبيره ولا في شي حاجه. مني كتبغي تفيني صابلي اخر كتجبديه ديري في كسرونه وكتزيدي عليه واحد التعليكه. هنا درت القياس تاع الناباج، درت لاغوم تاع القهوه معلقه صغيره ودرتها فوق النار حتى طابت. مني طابت درت معلقه ديال كاكاو. هي بصراحه هاد نكهه القهوه ما زويناش، علاش ضفت انا معلقه الكاكاو. لو كان عندكم نكهه القهوه ديك الزوينه غتكتفيو بوحدها يعني بلا ديك معلقه ديال كاكاو. صافي انا هنا ضفت معلقه كاكاو، بقيت كنخلطها مزيان باش تندمج مع بعضياتها. صافي بديت كنعمر هاد الشكل اللي على الشكل الاوفر. يعني كنشد صابلي كنسرحو كامل وكنديرو على الظهر ديالو وكنحط واحد شويه الوسط. هنا بزاف التعليكات هذه كيقول لك ما كنعرفوش لا طيب. شوفوا البنات غير تبدا هكا دير الفقاعات وتبان لكم بدات كتختار راه يكفي انها راه طابت لكم التعليكه. يعني كنحاول انني نخدم وفي نفس الوقت نجاوبكم على كل شيء. صافي كنشد هكا كنبدا نسد صابلي ديالي بالفوق ديالو. صراحه صابلي تا هو كنت كنخدمو اليوم كلشي البنات جبدت لكم من القاع الخابي خلاها. صافي انا شديت شويه الكراميل كندير الجنب ديال صابلي. ها نتوما كندي صبعي هكا نيشان كنقاده باش يجي سطر واحد مقاد. يعني كنشد من الفوق كنهبط لتحت هكا باش كيجيني صابلي مقاد في الفينيسيون كما كتشوفوا. شديت الشوكولاط درتو في البلاستيك ودرت واحد 3 مقيطات. هنا يمكن لكم ديروا رقيق الرقيق صفر، يمكن لكم تكتفيوا بهذا الديكور راه كيجي صراحه زوين ورائع البنات. يعني وشي حاجه خفيفه ما كتهش في الفينيسيون بزاف. يعني حاولت انني ما نديرش كاوكاو ما نديرش اللوز ما نديرش، يعني نمشي لكم في الساهل باش انكم تقدروا تبيعوا باثمنه جد مناسبه البنات. صافي غندوزو الشكل. هنا الكسرونه نفسها اللي درت فيها التعليكه كنخوي ديك التعليكه ونفس الكسرونه كنبقى نخدم كندير ناباج وكندير راس معلقه لاغوم تاع الفريز. صافي وكنطيبها فوق النار حتى كتختار وكنحط واحد شويه فوق صابلي شكل دائري على هذا الشكل. دائما البنات نفس العمليه كنكمل التعليكه على صابلي كامل عاد كنرجع نبدا نلصق الشوكولات فوق صابلي ديالي هكا. في نفس الوقت كنخدم مزيان وفي نفس الوقت ما كيجيني صابلي فيني ما مرمتش وكيدوز داكشي منظم وسهل. يعني ما كنبقاش نفيني بشوي وندير شوكولات ندير التعليكه شوي والشوكولات لا. صافي كنمشي معاه كامل بنفس العمليه. هنا نكهه الفريزه البنات لا جاكم واحد اللون مجهد شويه فهو يمكن لكم تضيفوا واحد القريصه ديال نكهه القهوه باش كتغمق لكم داك اللون. صافي غنكمل بنفس العمليه وغنجبد السيليكون اللي كنت درت فيه الخشخاش والشوكولات الابيض. صراحه راه هاد صابلي بداك الشوكولاط والخشخاش راه كيجي بنين وكيعطي هذاك الخشخاش واحد التقرميشه في صابلي. ها نتوما شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي اكثر من رائع. جربوه وردوا عليا الخبر. صافي هنايا نبدا السيليكون نحيدو. هنا السيليكون كتجبدوه من المجمد كتخلوه واحد 5 دقائق بما يتلقى واحد شويه كنبداو نحيدو الشوكولاط ديالنا. يعني راه نتمنى انني نكون فسرت لكم ما زربتش لكم الفيديو باش كلشي تشوفوه كما هو واضح وبين البنات. يعني راه كاين بزاف كيصيفطوا لي اسيا عفاك ديري لينا داكشي راه واخا غيجيكم طويل وكنشرح. مهم قبلوا عليا البنات لان بزاف كيصيفطوا ليا. صافي هنا انا ما قدنيش العدد عاود عمرت السيليكون خشيتو في الفريغو.
صافي هنايا البنات الكاميرا سمحوا لي كتغطيح وشديتها هكا بايديا. فهنا شديت شويه الكليكوز ودرتو في وسط هاد النجيمه. هنا ممكن هنا بصراحه هاد الشوكولاته مع الصابلي راه كتلصق غير بالكليكوز، ما ديروش الكراميل لان الا درتو الكراميل ما غاديش يشد ليكم. صافي كندير النجيمه فيها واحد شويه الكليكوز الوسط وكنشد الشوكولات كنبدا نحطو على الصابلي ديالي. اولا ممكن تشدوا ديك الشوكولاته وديروا فيها واحد شويه الكليكوز وتحطوها نفسها على صابلي باش تعرفوا انها راه غتشد لكم مزيان، لان كاين بعض المرات كديري غير شويه ديال الكليكوز والصابلي ما تيشدش على الشوكولاته. يعني يمكن لك احسن طريقه انك ديري الشوكولاته فيها الكليكوز وتحطيها على صابلي. صافي هنا غنشد شويه الشوكولاط ابيض دايب وغنبدا نخطط على هذا الشكل هذا. صراحه الشكل راه هو اللي قلت لكم راه خدمت فيه نيت البنات، والله العظيم لا خدمت نيت. واليوم كتب انني نصوروا معكم ونشاركوا معكم ان شاء الله بما ان باغيين بلاطويات اقتصاديين. صافي هنايا درت الشوكولاته البنات الاسود دايب. هنا شديت القلب درتو على هذا الشكل، كنغطس النص ديالو في الشوكولاته الاسود. هنا الشوكولات ما كندير فيه لا زيت لا والو، كنخليه هكاك وكنشد الشوكولات الابيض كندير 3 تنقيطات على هذا الشكل. وما حد هذا كنشد بالسكين وكنجر وكنخدم بنفس العمليه، كل 3 كندير لهم بنفس العمليه باش ما يقصحش ليا ما كيجمدش ليا الشوكولات على الصابلي، يعني نفس العمليه غنمشي بها. صافي درت الشكل ديال الغريبه خشيتو في وسط. هنايا راه نفس السيليكون البنات اللي حطيت عليه القلب غنعاود نحط عليه هذا الشكل ديال الشوكولاط الابيض، يعني ما كاين حتى شي مشكل حتى الاخير تساليو وعاد تحيدوا داك السيليكون ديالكم وتغسلوه من الشوكولاط. صافي هنايا شديت داك الصابلي ديالي ديك الغريبه ديالي كنديرها في الشوكولاط، كندير على واحد شويه الورد وكندير على واحد شويه العقيق الصفر رقيق وحتى كنخليها تشد في راسو وكنحولها من بلاصتها. صافي هنايا البنات شديت دست شكل الاوفال. صافي درتها في الكويغطاس شديت شكل الاوفال. فهنايا غادي ندير الكراميل، فسمحوا لي ما بانش ليكم. فهنايا درت الكراميل دهنتها وحطيت داك الشوكولاته الاوفال على هذا الشكل هكا. صافي وغاديه نديرها في الفيرميسيل. فيرميسيل درت فيه الذهبي باش كيعطيني واحد اللون، فيرميسيل كحل درت فيه الذهبي باش كيعطي واحد اللوين في الجناب زوين. صافي هنايا نفس الطريقه غندهن بالكراميل، غنحط الشوكولات وغنشد صابلي وغنبدا ندوزو جنابو في الفيرميسيل مذهب. صافي غنشد واحد شويه زريعه ملونه غنحطها هنا الوسط. نتمنى تكون واضحه وباينه العمليه. صافي صراحه توجه واعر وزوين. صافي دزت هنا بديت كنستف في البلاطويات ديالي كما قلت لكم. هاد العجنه من رابعه زبده خرجت ليا 3 بلاطويات البنات، الصراحه 3 بلاطويات وكل بلاطو ب40 درهم البلاطو، يعني راه الثمن جد مناسب. حلوه اقتصاديه ما فيهاش فينيسيون بزاف، يعني اثمنه بزاف الناس كيبغوا يبيعوا في المدينه على حساب ثمن ناقص. اليوم اسيا جابت لكم اثمنه مناسبه وحلوه اقتصاديه ما كتحتاج الفينيسيون، ما كتهش الفينيسيون بزاف. يعني هنا درت 7 اشكال وكل شكل كنحاول انني ندير 7 8 9. هذا هو الشكل. هنا كما شفتوا حتى الكرتونه راه ما درتش ليها الفراشه ديالها، لان كما عرفتوا كنحاولوا اننا باش ما يهزش لينا داكشي باش ما يهزش لينا الفلوس شويه، يعني على حساب الخدمه تاع البلاطويات يعني تخرجوهم بلاطويات على هذا الشكل هكا. وهنا يمكن لك تحسبي 45 درهم، يمكن لك تحسبي حتى ل 50 درهم. هذا هو الثمن اللي يمكن لك بين 40 درهم حتى ل 50 درهم. سمحوا لي البنات مع التريبيه ما شدتش مزيان فيها التليفون كيتقل عليه وكتهبط كيبان لكم داكشي كيتحرك مع التستاف ديال البلاطويات. صافي وغادي نسولف البلاطويات ديالي. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم البنات تحت الطلب ديالكم. حلوه اقتصاديه صابلي اقتصادي جبتوا لكم البنات بثمن مناسب. من عجنه وحده تخرجت 3 بلاطويات كما شفتوا هما قدامكم، وحسبوا العدد تاع الحبات اللي درت. فهنايا الشكل الاخير حاولت انني نخليه هكا الشكل الاخير يعني نخليه بلا فينيسيون، يعني صافي خليته هكا. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وما تنسونيش من لي لايك ومن البارطاج. نخليكم في امان الله في فيديو جاي ان شاء الله.